بين أحضان جبال الظهرة، وعلى بعد 48 كيلومتر من ولاية غليزان تقع مدينة مازونة الضاربة بجذورها في عمق التاريخ. تحتل المدينة موقعا استراتيجيا هاما بين جبال كثيفة الغابات، فمياهها تصب في نهر شلف، وبساتينها مسقية وغنية بثرواتها الزراعية. فالموقع الممتاز أعطى للمدينة أهمية كبيرة ضمن المدن التاريخية، وتعد المدينة من أهم مراكز الإشعاع الحضاري في بلادنا، كونها كانت عاصمة بيلك الغرب في الفترة الحديثة ومركز سلطة لقبائل مغراوة في العصر الوسيط، وبالتالي فهي تمثل إحدى العواصم التاريخية والحضارية إلى جانب تيرت وتلمسان وقلعة بني حماد وبجاية. مدينة مازونة العريقة ذات الأصول الضاربة في أعماق التاريخ، تاريخ نوميديا الغربية. مازونة تعتبر من الإمارات المستقلة التي استطاعت أن تأخذ استقلالها بجدارة واستحقاق، وهذا مما جاء في كتب التاريخ، خاصة كتاب الإدريسي المشتاق. لقد جال بهذه المدينة عدة مؤرخين ورحالة كتبوا عنها، وعلى غرار هذا انطلقت عدة بحوث حول أصل تاريخها وجذورها العميقة. يتفق جل الباحثين والمؤرخين على أن البلدة رومانية، وما يبرهن على ذلك وجود آثار رومانية وقطع نقدية ونقوش. ومن الدلائل والبراهين التي تدل على أن مدينة مازونة مدينة قديمة ضاربة في أعماق التاريخ هذه النقود وهذه المجوهرات التي وجدت في إحدى مقابرها وقرب بعض القبب المحاطة بمازونة. كما توجد كذلك دلائل وبراهين أخرى تتمثل في المخطوطات الكثيرة والمتنوعة في جميع دروب العلم، وخاصة العلوم الشرعية أي العلوم الإسلامية. كما تزخر المدينة بعدة معالم دينية عريقة، والتي أكسبت للمدينة شهرة عالية نظرا للدور العلمي والثقافي الذي تلعبه منذ قرون خلت. أحد هذه المعالم مسجد سيدي عيسى وعزوز الذي يضم أثريات هامة. من هذا الطريق كان يمر حكام الدولة العثمانية باعتبار مازونة كانت عاصمة لبيلك الغرب. تسمى هذه المنطقة بالقصبة، ولا تختلف كثيرا عن قصبة تلمسان أو قصبة العاصمة. نجد بها هذه الأقواس التي تبقى شاهدة على مرور الحضارة العثمانية بالمنطقة. بهذه الدكاكين الصغيرة والضيقة كانت تجرى تبادلات تجارية على مستوى الغرب الجزائري. وحسب ما ذكر الرحال الألماني هاينريش أن مدينة مازونة هي مدينة عربية تأخذ الطابع العربي بدون هندسة معمارية أوروبية التي قد تغير من شكل بناء المنزل، وأن أشكال البناء في أحياء المدينة بسيطة جدا وفقيرة إذا ما قورنت بأحياء مدينة الجزائر. والمنازل كانت ذات طابق واحد بها قرميد يعطي منظرا جميلا، وكان هذا خلال سنة 1852 ميلادي. وما زال إلى اليوم بمازونة أحياء وبيوت قديمة وأزقة ضيقة تشبه قصبة تلمسان أو الجزائر. ومن ضمن الأحياء القديمة حي بولوفة والقصبة وبوماتة. وكما ذكر الإدريسي أن مساكنها جميلة ومونقة. من بين المعالم الأثرية والتاريخية المحكمة القديمة استعملها الأتراك في الحكم على مستوى الغرب الجزائري، حيث تضاءل دورها في الفترة الاستعمارية وانتهى نهائيا بعد بناء المحكمة الجديدة، وهي اليوم مرفق من المرفقات التابعة للبلدية.
وغير بعيد عن المسجد توجد المدرسة الفقهية الشهيرة التي أسست على يد الشيخ محمد بن الشارف في القرن 11 ميلادي، حيث يميزها نمط معماري إسلامي قديم بالإضافة إلى وجود كرسي ومخطوطات تاريخية بها، بحيث كان الطلبة يتوافدون عليها من مناطق مختلفة من داخل الوطن وخارجه ليدرسوا على يد شيوخها وأئمتها ويحصلوا على الفقه. تحمل هذه الزوايا والمساجد الميزات العامة في هندسة المباني الدينية، إلا أنها تكتسي حلة خاصة تجعلها فريدة متميزة، يختلف شكلها الهندسي وعناصرها التزيينية، إلا أنها تتحد في إثراء روافد الموروث الثقافي والصرح الديني للولاية. هذه المدرسة التاريخية والعتيقة مدرسة الشيخ محمد بن الشارف الذي أسسها في بداية القرن 11 هجري، ودرس فيها 64 سنة، وتوفي في 1124 هجري، وخلفه في التدريس نجله من أبي الإبل. الباي عثمان أهدى الشيخ أنذاك، يعني الشيخ مطلب، أهدى له كرسي آثاري، كرسي تاريخي كتب فيه كريم مكروم، البخيل محروم، الدنيا لا تدوم إلا حين اليوم. الكرسي هذا أتوا به الطلبة، يعني جابوا الطلبة من معسكر المزونة ماشيين على الأقدام، وكان الشيخ أبو طالب آنذاك يعني الكرسي هذا داروا له في الوسط ومن دورهم كل الطلبة تاع المدرسة. كانت شهيرة في كثير من الميادين، لكن الميدان الذي اشتهرت به وبقي إلى يومنا هذا وبقيت المزونة تعرف به هو الميدان الثقافي، وهي المدرسة الشهيرة بمزونة التي كانت تلقى بها دروس في العلوم الإسلامية، والعلماء الذين درسوا بهذه المدرسة معروفين وشهرتهم يعني على مستوى وطني وحتى خارج الحدود. كان يتوافد طلبة من شرق البلاد إلى غربها وحتى من وراء الحدود، وخاصة من المغرب الأقصى. كان يدرس في هذه المدرسة مختصر خليل. والطلبة قلنا كانوا حوالي يعني أكثر من 200 طالب، وكل طالب لما ينتهي من الدراسة تاعو في هذه المدرسة يدي شهادة، والشهادة هذيك لها قيمة كبيرة، بديك الشهادة وين ما مشى له حق باش يعني يشتغل بها. المدرسة فترة نهضة فيما يخص التدريس، ما يخص تدريس العلوم الإسلامية، أي تدريس مختصر خليل، وهو خليل بن إسحاق المالكي المصري، ثم بقيت كذلك وعرفت أوجتها في فترة الشيخ أبي راس الذي توفي في 1917. إلى جانب كل هذا تتميز المنطقة بعادات وتقاليد تتمثل في الزيارات والمراسيم والطقوس، وهي فن تقليدي تحيي العلاقات والروابط الاجتماعية
وأكثر من هذا، رسخ عملية الاتصال التي يقوم عليها أي مجتمع. وفي الأخير تبقى هذه المدينة بكل ما تضمه من معالم إسلامية وأثرية ثمينة تنتظر التفات ودعم من طرف السلطات المعنية والسكان للنهوض بها، باعتبارها كانت يوما من الأيام إحدى العواصم التاريخية والحضارية التي تفتخر بها جزائرنا الحبيبة.